Bonjour les élèves. Aujourd'hui, on va voir la correction de contrôle informatique logiciel de traitement de texte Microsoft Word. سنرى يا أصدقائي تصحيح امتحان مايكروسوفت وورد لمادة المعلومات. ديجا خليت لكم النموذج ديال الامتحان واليوم غنشوفوا تصحيح. لنبدأ التصحيح مباشرة ونبدأ بالسؤال الأول. cocher la bonne réponse. هنايا غنعملوا علامة في الجواب الصحيح. Lorsque veut lancer Microsoft Word, le fichier par défaut s'appelle feuille, document 1, classeur, présentation. Alors بالنسبة للوورد ما كنفتحش فيشي أول مرة. alors هذاك الفيشي وورد شنو كيتسمى؟ واش كيتسمى feuille ولا document ولا classeur ولا présentation؟ بالنسبة للفeuille وكلاسور كيكونوا في الإكسل وبريزونطاسيون كتكون PowerPoint. alors بالنسبة بالنسبة للوجيسيال مايكروسوفت وورد كنسميه دوكيمون. alors الجواب الصحيح هو دوكيمون. alors lorsque veut lancer Microsoft Word, le fichier par défaut s'appelle document 1. نمشيو للسؤال الثاني. Microsoft Word 2007 est un tableur, éditeur de texte, traitement de texte ou traitement d'image. اوكي بالنسبة لميكروسوفت وورد هو c'est un logiciel de quoi? Traitement de texte. Alors, traitement des images, là, éditeur de texte, là, tableur, c'est Excel. Alors, Microsoft Word 2007 est un traitement, logiciel de traitement de texte. هو الجواب صحيح. نمشيو سؤال le ribot ou un ribot se présente, se forme d'un bandeau horizontal divisé en anglais. Est-ce que c'est vrai ou faux? alors بالنسبة le ribot هو هذيك لا بارتي اللي فيها الفوق اللي كتكون في بار دو مني فيشي اكاي انسيرسيون كونسيبسيون. وكما كتعرفوا هذاك الريبو يعني على شكل يعني بوندون اوريزونتال يعني كيتقسم لي زونغلي. كاين اونغلي ديال اكاي اونغلي ديال انسيرسيون ديال ميزون باج اكسيتيرا. اوكي يعني الجواب هنايا سي كوا؟ الجواب سي فري. اوكي alors هنا الجواب سي فري. نمشيو للسؤال الموالي. Word se ligne envers les fautes d'orthographe. Est-ce que c'est vrai ou faux? alors الجواب c'est faux. لأن les fautes d'orthographe كتسطر ماشي باللون الأخضر مي كتسطر باللون الأحمر. يعني c'est pas vert c'est rouge. alors هنايا غنقولوا هنايا الجواب c'est faux. وغنقول لا justification علاش. alors بالنسبة لا justification بالنسبة لا justification alors هنا les fautes d'orthographe sont soulignées en rouge وهنا كتبوا لنا vert يعني الجواب هنا خطأ. والتعليل justification les fautes d'orthographe sont soulignées en rouge. très bien. نمشيو السؤال الموالي اللي هو سؤال 2. بالنسبة لسؤال 2 relie chaque icône avec sa fonction exacte. غنحاول نوصلوا كل ايكون صوره كاينه هذه في لا بار دو تي ديال وورد بالمعنى ديالها واش كتعني. alors نبداو بكرا. alors اش كنعني بالجي؟ alors جي اشنو كتعني؟ جي كتعني في الوورد يعني باش كنعمل لا تاي كيل alors كنبدل يعني لو ستيل غرا. alors بالنسبه لو ستيل غرا نمشيو لاي. alors بالنسبة لإي c'est quoi؟ بالنسبة لإي c'est إيتاليك. alors هنايا غنصيلها بإي إيتاليك هي ستيل إيتاليك كتكون كتابة شوية مايلة. بالنسبة لهاد لي بوس اوكي alors بالنسبة لهادو كيتسموا كوا؟ كيتسموا لي بوس. وبالنسبة لهاد الأشرطة كيعنيو جوستيفيي. وبالنسبة اس كتعني سولينيي. وبالنسبة لأ كتعني لا كولور دو بوليس. alors غنمشيو سميتو غنمشيو لا بارتي اللي كتعني بوس. alors هنايا alors هادوك الأشرطة اشنو كيعنيو لي بوس. هنا نعمل علامة في لي بوس. ونمشيو الأشرطة الآخرين اشنو كيعنيو جوستيفيي. alors هادي كتعني جوستيفيي. très bien. اس يعني هنايا كتعني كوا؟ كتعني سولينيي. alors كتعني سولينيي. وبقى لينا هنا بغيت نلون شي كلمه ولا شي فراز. هنايا عندنا كوا؟ كولور دو كوا؟ دو باج. هنا عندنا كولور دو باج. alors سالينا بالنسبه لهاد التمرين الثاني. très bien. alors on peut هنايا غرا ايتاليك لي بوس جوستيفيي بغيت نعمل لالينيون جوستيفيي سولينيي لا كولور دو بوليس. très bien. نمشيو للسؤال 3. est-ce que vous pouvez colorier les caractères composant un mot par des couleurs distinctes? c'est oui comment? alors مثلا عندنا كلمه وحده وحده وكل حرف
حرف ممكن نلونو بلون، ممكن كنختار كل حرف على حده وكنختار اللون كل حرف كل لون اللي بغيت. اوكي يعني هنا الجواب سي كوا؟ هنا الجواب سي وي. الوغ بالنسبه يعني هنايا وي اون بو سيليكسيوني chaque lettre de mot et la colorer avec une couleur différente. يعني ناخذ الكلمه ونختار كل حرف ونلونو باللون اللي بغيت، وممكن هكذا الكلمه يكون عندها مجموعه الحروف كل حرف بلون مختلف. تري بيان. نمشيو السؤال الموالي اللي هو سؤال 4. Remplir les vides par les termes suivants: grammaire, orthographe, révision et F7. غنحاول نكملوا هاد الفراغات بهاد الكلمات. Pour lancer le correcteur orthographique et grammatical, on peut activer l'onglet puis cliquer sur le bouton ou bien taper la touche. Alors بالنسبة هنايا باش كنصحح الأخطاء ولا باش لونسي يعني هذاك اللي كيصحح لي الأخطاء كنأكتيفي لونغلي كيسمى ريفيزيون. اوكي من بعد كنكليكي على بوطون اسمها كوا غرامير اي اورتوغراف. الوغ بالنسبه للغرامير اورتوغراف كتصح لي الاخطاء. الوغ هنايا غنلونسيو غرامير اي اورتوغراف، وبالنسبه هاد البوطون اشنو كتعمل لي لونسي. alors هنايا لونسي كوا لونسي l'onglet orthographe grammaire et orthographe ou bien taper quelle touche la touche F7. ok هنايا on peut activer l'onglet révision puis cliquer sur le bouton grammaire et orthographe ou bien taper la touche F7. très bien. هنا جاوبنا على هاد السؤال. نمشيو للسؤال 5. هنا طالبين منا on va compléter le schéma suivant. هادي واحد لا توش ديالاش هاد لا توش ديال لا توش كاينه في الكلافيي. alors ممكن نختار اي توش. alors هنايا يعني لا توش اللي فيها اروباس وفيها اكسون وفيها زيرو. alors كيما كتعرفوا يعني عندي طريقه باش نكتب صفر، وعندي طريقه باش نكتب اروباس، وعندي طريقه باش نكتب اكسون كنكليكي على لا توش نورمال. مي باش نكتب زيرو علاش كنكليكي في الكلافيي؟ الوغ كنكليكي على شيفت بلس لا توش، يعني كنكليكي على شيفت يعني بجوج لي توش بجوج شيفت مع توش. وبالنسبه باش نكتب اروباس بالكلافيي كنكليكي على الت جي ار بلس لا توش. حنا كملنا لو شيما. يعني هنايا دي كاركتير يعني كاينين دي توش كاين فيه بزاف لي كاركتير بحال لا توش فيها زيرو فيها اروباس واكسون. باش نكتب زيرو كنكليكي على شيفت بلس لا توش، باش نكتب اروباس كنكليكي على ات جي ار بلس لا توش، باش نكتب اكسون كنكليكي مباشره على لا توش. اوكي نكملوا السؤال الموالي. 6. Complétez la phrase suivante. Un paragraphe est un ensemble de caractères qui se termine par un appui sur la touche. Quelle touche? Alors مثلا كنكتب واحد الباراغراف اوكي وبترجع نكتب باراغراف الثانيه. علاش كنكليكي في الكلافي؟ كنكليكي بيان سور على لا توش اونطري يعني باش نرجع يعني كيفاش كنفصل ما بين لي باراغراف في الوورد يعني بلا توش اونطري. يعني كنسالي باراغراف الاولى كنكليكي على اونطري باش نرجع الباراغراف الثانيه. تري بيان. نمشيو للسؤال 7. Complétez le tableau ci-dessous. Notez bien pour chaque ligne vous pouvez cocher une ou plusieurs cases. Alors عطينا ممكن نختار بزاف ديال لي كاز ماشي غير وحده. عطينا الكلمه يعني ودي ستيل وحنا نختاروا يعني واش هاد الستيل واش غرا ولا ايطاليك ولا سوليني ولا باغي. نبداو بونجور. كيما كنشوفوا بونجور مسطر عليها. هنا الكلمه كيفاش عامله؟ هنا الكلمه سي سوليني. لو مو سي سوليني. وحاجه اخرى واش باغي لا مي هنايا الكلمه مضغوط عليها يعني لو ستيل كالستيل غرا. نمشيو بونجور. كيما كتشوفوا بونجور الثانيه مشطب عليها يعني هنا كوا هنا باغي. مشطب عليها كتسمى باغي. كنكليكي على هذيك ا بي سي مشطب عليها. وهنايا اوسي هنايا كيفاش كاينه الكلمه هنايا ايطاليك يعني كتابه شويه مايله كتسمى كتابه ايطاليك. بالنسبه بونجور الثالثه كتابه غرا. هنا كتابه غرا وكذلك الكتابه هنايا الكتابه ايطاليك يعني عندنا غرا اي ايطاليك جوج كتابات يعني دو ستيل. نمشيو بونجور هنايا الكلمه كي عامله الكلمه هنا باغي يعني مشطب عليها. اوكي وحاجه اخرى هنا الكلمه هنايا سوليني يعني هنايا الكلمه سوليني يعني هنا اس. اوكي سي سوليني يعني باغي. اوكي او سوليني. تري بيان. نمشيو للتمرين 8. بالنسبه للتمرين 8 طالبين مني انني كل باراغراف نحدد ليها
alors la mise en forme de paragraphe واش à gauche ولا aligné à droite ولا centré ولا justifié كتكون paragraphe مكتوبه كامله وكيبان لك السطوره في نفس المستوى وانترلين والفراغ ما بين الاسطور. alors نشوفوا ونبداو باراغراف الاولى. كيما كتشوف باراغراف الاولى راه اليني يعني لا بوزيسيون ديالها فين كاينه à gauche يعني كاينه في اليسار، وكذلك كاين عندنا فراغ ضروري غيكون عندنا فراغ ما بين الاسطر يعني في اي باراغراف. اوكي الوغ هذه بالنسبه للباراغراف الاولى. الباراغراف الثاني كما كتشوفوا الوغ هنايا كيفاش عامل كاين ضروري عندي انترلين يعني فراغ ما بين الاسطر، وكاين عندي حاجه ان هذا الباراغراف يعني سونطري كما كتشوفوا الوسط. اوكي تري بيان. نمشيو للباراغراف الثالثه. بالنسبه للباراغراف الثالثه هنايا اليني ا دروات على اليمين، وهنايا بيان سور كاين عندي فراغ ما بين الاسطر يعني عندي انترلين. تري بيان. وبالنسبه نمشيو للباراغراف الرابعه كما كتشوفوا الباراغراف الرابعه الوغ بيان سور كاينه في اغوش. اوكي وبيان سور عندي واحد لانترلين فراغ ما بين الاسطر. اوكي وعندي بيان سور كوا هنايا اخر باراغراف هنايا الينيومون اغوش. وي وعندي justifié ça veut dire كما كتشوفوا يعني الاخر ديال السطوره كلهم في نفس المستوى، وبيان سور عندي فراغ ما بين السطور انترلين. هادشي كيتعلق بلا ميزون فورم دي باراغراف. الوغ سالينا التصحيح ديال الامتحان، نتمنى نكون فتكم بهذا التصحيح وشكرا والى اللقاء.